معهم وجودي. أرض السودان، لو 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 أرض السودان يلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحباء المتابعين، فيديو جديد وخبر جديد. بس قبل ما نبتدي في الفيديو ما ننساش نصلي على رسول الله صلاة تنفك بها الكرب تنحل بها العقد وتتحقق بها الأمنيات. وفيديو النهاردة عن قيام فريق طيور الجنة برحلة نهرية في وسط النيل في السودان. وقام فريق طيور الجنة بعمل رحلة نهرية شيقة جدا تتوسطها الأغاني الممتعة، ثم قاموا بعمل رحلة إلى متحف اسمه في السودان، وكانت الرحلة ممتعة وشيقة جدا. أتمنى أن الفيديو ينول إعجابكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.